السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا في محلكم، محل اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم toujours بجديد بعد طالب الكثير لغرفة النوم المصنوعة من خشب الزان الفيولا. اليوم رانا ولينا بقوه، الفيولا راهي متوفرة في محلكم محل اثاث الثقه. نعطوكم اللمحه على la chambre ومن بعد نوصفوها لكم. كما قلنا لكم خاوتي، فيولا راهي حاضره معنا في محلكم. قبل ما نبداو ب la chambre فيولا، راح نشكر كامل les abonnés تاعنا اللي راهم toujours طايحين علينا بال j'aime ومابونيين معنا، بارك الله فيكم. اي استفسار رانا هنايا، كل حاجة متوفرة في محلكم ال showroom اللي متواجد في ولاية تيبازا بالضبط في القليعه امام مخبر تحاليل الدم او كركوبه. نبداوكم ب la chambre فيولا. ال chambre فيولا هذه اللي مخدومة كامل بالخشب الزان le bois hêtre، حاجة ما شاء الله. La finition تاعها هي اللي توصف روحها وهي اللي تبيع لكم وهي اللي تبيع روحها. كما قلنا لكم الباب تاعها شوف كيف مخدوم كامل ب l'incision. هنا درنا لكم un design مخدوم كامل ب les fleurs style نوارات صغار هنايا، حاجة كامل بال flammage ما شاء الله. ودرنا لكم هنا ثاني style شبكة، شو كيفاش مخدومة la finition. نبداوكم بال côté gauche تاعها. Côté gauche تاعها كيما نوصف لكم هنايا فيها اربع دفات، واحدة زوج ثلاثة اربعة والخمسة من تحت، تخبي فيها المدام صوالحها ترفد حاله. Le même temps درناها عالية على الارض avec un design في le pied تاعها parce que جاية style la gazelle. شو la finition هنا كامل كيما راكم تشوفوا. نروحوا لل milieu تاعها. ال milieu اللي درنا لكم fumé، درنا لكم miroir fumé la coupe 45. هنايا la coupe 45 هذه باش نعطي لكم ال design نبدلوكم شوية، même le haut تاعها درنا لكم كيما يقول لك مسكيلتيها كامل ب les fleurs. هاوليك ال milieu تاعها فيها dressing وين تعلق المراة قش ديالها، plus étagère لهنا وين تخبي دراوات تاعها. نروحوا من هنايا côté droite. Côté droite كيما راكم تشوفوا ربع دفات والخمسة من تحت. يا مدام غير ما تخميش، خممنا لك شوفي في قشك وخممنا لك في تسياتك باش تعرفي في محل هذا الثقة حاجة ما تغيب. نروحوا ل le lit تاعها. Le lit تاعها اللي مخدوم قوة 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 قوة. قبل ما نبدا le lit تاعها درنا لكم un pouf cadeau من محلكم محل اثاث الثقة. شوف عالي على الارض avec un design surtout هنا بال flammage عطى لها نظره ما شاء الله. Capitonné في l'anti-tache، المدام تريح même ال monsieur حاجة ما تغبنوا. La finition كيما راكم تشوفوا من محلكم محل اثاث الثقة. Grand dossier تاعها كامل l'encadrement كامل ب le bois hêtre plus كيما راكم تشوفوا capitonnage في l'anti-tache درناها لكم كامل croisement حاجة شابه. شوف خرجت شابه ب des boutons هنايا، même la finition هنا درنا لكم un design كيما راح تشوفها في la garde-robe، راح تشوفها في la coiffeuse، راح تشوفها même في les tables de nuit، راح تشوفها في le grand dossier تاعها ولا le petit dossier تاعها. نروحوا les tables de nuit تاعها. Table de nuit تاعها قاعدة زجاجيه من الفوق عالية على الارض كيما تقول رانا معاكم. La finition هاي ليك ها، ودينا لكم un tiroir secret اللي يشوف هكذا يقول لك هذا ماهوش tiroir، بصح c'est un tiroir، c'est un tiroir تخبي فيه صوالح. اللي يشوف هكذا يقول لك فيها tiroir واحد، mais malheureusement حنا خممنا عليكم ودرنا لكم double tiroir plus un pied كيما راكم تشوفوا هنا les pieds هذوما اللي راح نعطيكم ثاني نظره شابه تشوفوها في la garde-robe في table de nuit و le même temps في la coiffeuse. نروحوا la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها كيما راكم تشوفوا bien sûr un tiroir secret toujours pour maquillage للمدام، قاعدة زجاجيه من الفوق فيها واحدة زوج ثلاثة les tiroirs les pieds هنا كيما قلنا لكم ال design بال flammage toujours هنا design. شوفوا ال miroir تاعها بلا ciseaux كامل هنايا، خرجت تحفة. قبل ما نخدموا معاكم هذا البث اللي راهو toujours حنايا هنا العمال محلات اثاث ثقة غير يخموا عليكم، درنا لكم le pack هذا اللي راهو متوفر في المحل. تروح تدور كامل l'Algérie ما يعطوكش pack 3 millions et demi. matelas D 30 premier choix، 12 سنة garantie، جهة تاع شتاء، جهة تاع الصيف، orthopédique، semi coffré، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند. هذوما قيمة تشريهم ب 6 مليون or محل اثاث ثقه، محل اثاث ثقة يعطيهم لكم بالسعر الجمله. في الاخير ما عليا غير نذكركم ب le prix تاعها 24 مليون 800 مع النقل لجميع الولايات والتركيب مجاني من محل اثاث ثقه. واش راح نقول لكم؟ اتصلوا بينا، اي استفسار نوصلها لك للدار ونركبها لك وخلص دارك. chambre خوتي صدقوني غير قمه، خليل يعطيكم غير حاجة confiance. ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم ونهاركم مبروك والسلام.